الحمد لله الذي جعل تحرير القدس والأقصى واجبا على كل مسلم، وجعل الدفاع عنهما فرضا على كل مؤمن، وجعل القدس قبلة للمسلمين ومهدا للأنبياء والمرسلين، وجعلها أرضا مباركة طيبة. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله الذي أسرى به ربه إلى السماء وعرج به إلى سدرة المنتهى، ثم أعاده إلى المسجد الأقصى ليكون علامة على مكانة هذه الأرض الطيبة. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. أيها المستمعون الكرام، إن القدس الشريف مسرى النبي صلى الله عليه وسلم وأرض الإسراء والمعراج لم ولن تفارق قلوب المؤمنين، فهي تراب الأنبياء وأرض البطولات ومأوى المجاهدين، ومنذ أن دنسها الأعداء وهي تصرخ في وجوهنا، تستغيث بنا، تستنجد بقلوبنا، تدعونا إلى النفير وتأمرنا بالجهاد والتضحية. كيف لنا أن نغفل أو نتخاذل وهي أسيرة تنتظر من يحررها ويرفع عنها الظلم والطغيان؟ يا عباد الله، إن تحرير القدس فكاك الأقصى من أيدي المحتلين هو واجب شرعي وفرض عين على كل مسلم قادر. إنه ليس مجرد شعار يرفع أو أمنية تردد، بل هو أمانة في أعناقنا وحلم يجب أن نحوله إلى حقيقة باذلة الجهد والعمل. إن تحرير القدس يبدأ بتربية النفس على حب الجهاد والولاء للإسلام والتضحية في سبيل الله. يبدأ بالتربية الصالحة لأبنائنا على حب القدس وربط قلوبهم بالمسجد الأقصى وغرس فيهم القيم الإسلامية النبيلة. يا معشر الطلاب، إن الله عز وجل قد بين لنا طريق النصر والتمكين في كتابه الكريم، فقال: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. إن نصرة الله هي نصرة لدينه والدفاع عن مقدساته والوقوف في وجه أعدائه. فإن كنا نريد النصر والتمكين فعلينا أن نكون عبادا لله حقا، وأن نتوكل عليه توكلا صادقا، ونسعى في مرضاته بكل ما أوتينا من قوة. أيها المؤمنون، لا يخفى عليكم ما تتعرض له القدس اليوم من محاولات يائسة لتهويدها ومن سياسات عنصرية تهدف إلى تغيير هويتها الإسلامية وزرع الخوف والرعب في قلوب أهلها المرابطين. وفي الختام، نسأل الله أن ينصر الإسلام والمسلمين، وأن يحرر المسجد الأقصى من أيدي المعتدين، وأن يجعل لنا في ذلك نصيبا، وأن يكتبنا من المجاهدين الصادقين. آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.